شوفوا معايا واحد اللعيبه، شوف. شوف هاد الحمار كي داير، تبارك الله. شوف تيشيرت ديال المنتخب الوطني المغربي. هاد التيشيرت هذا ولاو الناس بزاف كيتمناو انهم يلبسوه، سواء لعابه سواء الناس في اوروبا، بسبب وليد الركراكي. من ضمن الاسباب اللي خلاو هذا التيشيرت هذا عنده قيمة هو وليد الركراكي. هاد الاخبار مؤخرا كنسمعوا باللي ريال مدريد بغات تتعاقد مع هذا المدرب، متفقين. سعيدا لان برشلونة ستضمن ستة ريال نقاط. مدريد. لا، برشلونة ستضمن 6 نقاط. ما عرفتش اخويا علاش حنايا كنطيحوا بولاد البلاد وكنطيحوا بالكفاءات المغربيه. علاش ما كنهزوش بولاد بلادنا؟ ما كنبغيوش ولاد بلادنا يكبروا ونكبروا معاهم حتى حنا؟ كون كان دابا شي واحد براني كون راه كنلحسوا ليه صاحبي وكنهزوا به وكنقولوا واه راه يستاهل انه يمشي لريال مدريد. وهذا وليد ركراكي حيت ولد البلاد المغربي نطيحوا به، ياك ماشي حشومه؟ ونتمناو من الله تبدل هذه العقلية هذه الخوت. يلا تهلا.